المشاركه ديالها والحضور معنا لهذه الندوه، فلها الكلمه مشكورة. شكرا لك، شكرا لك سيد الرئيس، شكرا لكل المتدخلات والمتدخلين على الاضافات ديالهم. كيف سبق بطبيعه الحال ما كانش اسئله موجهه مباشره قدر ما كان يعني تحليلات ومقاربات لهذا المشروع ديال القانون الجنائي. اولا كنظن بانه المساله اللي تكلم عليها السيد الناقد فيما يخص يعني المقارنه ديال البحث العلمي التي يجب ان نعتمدها في تحليلنا وفي دراستنا لكل مشروع. هذه مساله مهمه، نعرفوا شنو هي المرجعيات ونعملوا مقارنه مع القانون الجنائي ديال 62 بطبيعه الحال، وتكون كذلك حتى ديك المقاربه التشاركيه اللي متكلمين عليها في الدستور والتي هي لا تفعل. مثلا بالنسبه للقوانين الاخرى، قوانين متعلقه بالجهه او متعلقه يعني بالانتخابات، حنا قدمنا مسودات قد هكذا ولم يؤخذ منها ولو حرف واحد. يعني اجتهدنا في حين ان كاين بعض الاحزاب ديال الاغلبيه وما قدموش. يعني ما يمكنش لينا اليوم نجيو ونقولوا بانه حنا خصنا نديروا مقاربه قانونيه محضه هي مرغوب فيها ومطلوبه. الاستاذ الخطابي يتكلم قبيله، يعني مرغوب فيها، ولكن ما يمكن ليناش نغضوا الطرف على واحد المساله، بان هذا القانون عنده لغته، عنده ثقافته، عنده ربما حتى خلفياته يجب ان ننتبه. يعني القانون عنده واحد الدور مهم بالنسبه للتاطير ديال المجتمع، يمكن له يلعب واحد الدور بيداغوجي يطور لك المجتمع. يعني كاين امثله كثيره، مثلا في غير في تونس اللي منعوا التعدد ديال الزوجات منذ 56، كتلقى المراه التونسيه مفتخره براسها وعندها واحد القيمه معنويه لا تتصور بالنسبه للنساء في المنطقه المغربيه والعربيه. هذا على سبيل اذا الدراسه العلميه ضروريه، الدراسه التشاركيه خصنا نعملوا لوبيات باش نضغطوا باش نشوفوا واش كاين شي ميزان قوى بصالح واحد التوجه بغينا. ولكن اليوم ما يهزوش علينا يعني المطرقه والسندان ويقولوا لنا راه كاين احتكام الشارع. هذا الشارع يعني بالسياسات القمعيه والمقاربه الامنيه وتهديم المدرسه العموميه وتخريب الفضاء المعرفي والثقافي، راه تم الاعداد ديالو لكي يستبد به من قبل النظام ومن قبل حتى القوى الرجعيه، حتى لقات راسها قد تطور الخصبه وتظن واهمه بان هذا الشعب راه غادي يمشي لها في هذه الخطوات اللي هي غاديه. هذه من جهه. ملي كيقولوا لنا حنا غنحتكموا للشارع في حين ان القوانين كترجع بعد النقاش اللي خصو يكون ديمقراطي ومفتوح، ترجع للغرفتين ديال البرلمان تما كتناقش، تما من المفروض انها تاخذ القرارات. اللي خصنا ننتبهوا ليه هو شنو هو انه الدوله رغم انه كاين محاولات من اجل يعني التغيير الايجابي في هذه البلاد باش نبنيو ديمقراطيه، نبنيو مواطنه، نبنيو عداله كذا كذا، رغم كل هذه المحاولات انه الدوله عامله خطه ديالها، عامله خطه. حتى الدستور اللي جا ديال 2011 من بعد الحراك الشعبي ديال حركه 20 فبراير والخطاب الملكي اللي تمت يعني الاشاره ليه، الخطاب الملكي لم يتكلم عن الحركه ديال 20 فبراير، وقال بالحق بانه راه المغرب غادي في واحد الاصلاحات وستستمر هذه الاصلاحات بالبطء ديالها وبالمنحه ديالها اللي هو اساسا يعتمد على تثبيت يعني الثوابت ديال هذه الدوله المخزنيه. وهنا خصنا ننتبهوا لماذا؟ قانون الارهاب وشاروا ليه بعض المتدخلين، وفي 13 يوم دوزوا لنا قانون الارهاب وفيه ضرب كبير للحريات والحقوق ديال المواطنين. بطبيعه الحال حنا كنا ضد الارهاب، ولكن حنا ما بغيناش نستعمل المساله ديال القانون اللي تم التمرير ديالو تا هو بواحد السرعه مكوكيه ديال الحصانه ديال العسكريين. اليوم الاعدام واخا كيقولوا كانت 37 تقريبا ديال القضايا اللي يمكن تحكم فيها بالاعدام، اليوم رجعت غير 11، مخلينو باش غدا الا كانت شي حاجه يمكن لهم يعني ينتقموا. خصنا نفهموا لان السياقات حنا ماشي باش يعني السياسه راه مهمه، والسياسه موجوده في كل حاجه، في المدرسه، في الاعلام، في الماكله، في الخبز، في الشغل، في كل حاجه. اذا هذا القانون حنا بغينا نتعاملوا معاه كمختصين ونقولوا ها الجواب على الفصل الواحد حتى ل 800، وخصنا نديروا هذا الشيء. ولكن هاد الناس راه ما تيستمعوش لهذا الشيء. حنا خصنا ننتبهوا للثقافه الفلسفه ديال هذا القانون. السيد النقيب كيقول كاين الشكل والمضمون، وانتم راكم الناس ديال الاختصاص والقانون وفاهمين. ها المسطره قانون المسطره الجنائيه اللي بقى فيه العمل وبجديه، وكان المقترح تعرف ندخل بغينا توفير يعني الدفاع منذ الوهله الاولى كيف سطر عليها السيد النقيب. علاش هاد الناس ما قبلوش؟ واش هاد الناس ما تيفهموش ولا هاد الناس كيفهموا فهم اخر بغاو يديو فيه الشعب المغربي؟
فيما يخص النظم راه مهم، راه ماشي كاين غير المسطره، كاين المسطره والنظم حتى ويجب الانتباه اليه. اليوم حنا كنقولوا المغرب بتضحيات جسام ديال الحركه التقدميه والديمقراطيه والتكافل والحركه النسائيه، انتزعنا بعض المكتسبات ومازال ما كافياش، ولكن اليوم كنشوفوا تهديد. هذا القانون هذا كيهدد بواحد التراجعات كثيره في مجال الحقوق وفي مجال الحريه، وخاص الاجابه الكافيه والشافيه على هذا القانون، واخا ما ياخذوهاش بعين الاعتبار، لانه هما كيعملوا العمل ديالهم، حنا خصنا نديروا العمل ديالنا تجاه المواطنين والمواطنات باش يفهموا ها الفلسفه، ها الخلفيه، ها هاد الناس فين بغاو يجرونا، وهاد الناس اللي كيتكلموا على تخليق الحياه العامه وهما بعيدين كل البعد عن الاخلاق باش يعطيو الدروس للناس. مغاربه راه عندهم فلسفتهم، عندهم حتى هما عندهم ما يقولوا. يعني هاد الناس اللي بغاو ياثروا لنا المجتمع، انا هذا ماشي تاثير، هذا تسييج ديال المؤتمر، هذه رده قانونيه بغاو يجرونا فيها هاد الناس. بطبيعه الحال كيسهل التمرير ديال المشروع ملي كيجيبوا فيه بعض الايجابيات. كنبداو حنايا لان دائما عندنا حسن نيه كنقولوها بالتي، كاين بعض الايجابيات هي جات في الامور، ورا يعني المحاضرين الاجلاء وقفوا على بعض الامور اللي هي مهمه جدا، ولكن هي وقفوا على الايجابيات، ولكن يعني نقترحوا بدائل فيما يخص السلبيات الكثيره واللي ما كتخش غير الفصول، كتخص الفلسفه العامه. ولهذا انا كنقول الاستاذه راه مشات كتكلم على الغرامات، يعني هذا القانون مديور لمن وسيستفيد منه من، يعني من غير داكشي ديال يعني كاين بزاف ديال الامور اللي هي كتطلب. وهنا كنقول بانه الا بغينا غدا نوصلوا ماشي فقط القانون الجنائي اللي هو متقدم ويجرم بالفعل، يعني الافعال المجرمه وبالقياس. حنا ما تنفهمش، انا كيقول لك يعني اذا سبيتي المقدسات ديال الامه في شي اجتماع يمكن تعاقب حتى 5 سنين، ولا سبيتي الرسول صلى الله عليه وسلم عام. يعني حنايا راه عندنا شي حوايج اللي هي سكيزوفرينيا وغير مقبوله، لا بالنسبه للمواطن العادي ولا بالنسبه لذوي الاختصاص. كيفاش يمكن هذا القانون اللي فيه يعني شوف شحال ديال الصفحات ما كيتكلمش على جوانب مهمه وما كياخذش بعين الاعتبار قوى فاعله في المجتمع اللي عندها ما تقترح مشاريع قوانين مؤطره في العديد ديال الامور، وهي اللي كانت مطالبه بمراجعه شامله للقانون الجنائي باش يتلائم مع المقتضيات ديال ما صدق عليه المغرب بخصوص الاتفاقات الدوليه. وحتى هذه الاتفاقات الدوليه مزيان كناس ديال الاختصاص نشوفوا بانه في الديباجه ديال هذا الدستور هذا الذي لم يفعل ولن يفعل بالشكل الذي يجب، انه كيقولوا بانه راه المغرب ملتزم بالعهود الدوليه فيما لا يتعارض مع يعني الهويه الراسخه ومقتضيات، يعني واحد كيقولوا الشيء ونقيضوا في نفس الجمله. ولهذا انا كنقول اليوم الا بغينا نوصلوا لقانون، وهنا غادي نهي، يعني القانون الجنائي اللي هو في المستوى خاصنا اصلاح ديال النظام السياسي بطبيعه الحال، خاصنا نفكروا في اصلاح المنظومه ديال العداله في شموليتها. ما يمكنش سيد النقيب كيتكلم حتى انه يعني ذاك الشرطه القضائيه ولا خاص المراقبه ديال هذا الشيء ملي كيجي المحضر وتيتخدم به بحال كتاب مقدس، ما يمكنش. يعني خاص دائما تكون الشروط اللي توفر يعني الحمايه. خاصنا كذلك التربيه على الثقافه ديال حقوق الانسان، وهذه مساله اللي هي يعني اساسيه، والثقافه ديال الاختلاف، واننا نجتهد ولا نسلم بالامر. يعني هاد الناس هادو اليوم عاملين تحالف مع النظام والمصلحه ديالهم كتطلقها ديال المحافظه وديال الرده وديال الرجال، لانه باش كتحكم الشعب كتحكم بالتجهيد ديالو، كتحكم بقوانين اللي هي مشرفه وكتحكم فيه بالتفقير ديالو. وهذا الشيء الناس غاديين في التفقير غاديين في التجهيد، ودابا اليوم كيتحكموا لنا في هذه القوانين اللي بغاو يسنوها ويعتبرونها بين قوسين اصلاحات. اذا خصنا نكونوا يعني يقظين، لان الوقت كيطلب منا اليقظه وكيطلب منا كذلك الاجتهاد والضغط باتجاه قانون. اذا كانت اليوم هذه المرحله مقدم في هذا القانون باتجاه قانون يكون متقدم بالنسبه للقانون السابق، ويكون بفلسفه جديده، فلسفه ديال حمايه المواطن وليس ترهيب وتخويف الرعيه. وشكرا. شكرا استاذه جميله.